فتحنا موضوع الحب. استاذ مرتضى، السلام عليكم. عليكم السلام استاذ. انا بطبيعتي احب اتكلم بهدوء. واوجه الرسالة واوجه السؤال بهدوء. لذلك احب اتلقى الجواب بهدوء. هل في ذلك مشكلة؟ لا توجد اي مشكلة يا استاذ. استاذ مرتضى، تفضل. فتحنا حديث الحب، فما هو رأيك في الحب؟ بس بلخص لك، هذا الحوار الاعلامي مرفوض ترى. ليش؟ دا احس اكو مقاطعه عندي بالصوت، رجاء يعدلون الصوت، تفضل، نعم. شنو رأيك في الحب؟ الحب مثل شهقة. قبل لا تحكي، انت صاحب تجارب بالحب؟ ليش واحد انا؟ خوش. يعني تفضل. كلنا عندنا تجارب الحب. فاعطينا رأيك بالحب. الحب مثل شهقة جقارة، الحب مثل شهقة جقارة. الله. زين، ايش بتقوم تبسط ترى الجقارة هي. اوقف بس، خل اخلص نفسي. وقف الفيديو، خليه يكمل. ايه، نفس شهقة جقارة. لا، الحب مثل الجقارة، شهقة ترتاح. لكن ياكل بروحك. واذا خلص بتال الليل، اويل الليل شي يخلصه، شي يهديهن جروحك، يعني في مال الله. هسه انت شو تريد بالضبط؟